السلام عليكم كاملين، ان شاء الله كامل تكونوا بالف خير وصحه وعافيه. سامحوني على الغياب الطويل لهذا شويه. اليوم ان شاء الله جيتكم في فيديو نتاع فور بويار والتحديات اللي درت انا والزوج تاعي واللي فيه لي زاكتيفيتي اللي كاينين في فرانس مينياتور. دونك هنا ما حبيت نفاسي والو باش تكونوا على بالكم واش كاين كلش ونبارطاجي معكم تو لي مومون اللي عقبتهم ثم. دونك هنايا لو بور دو مارسيل، وهذه لا ديمونستراسيون كيفاش يمشي هذا لو بور نعتها لكم في لا فيديو اللي فاتت. ابري لهنا عندنا لو باراج دايرين له ثاني استيماسيون قد ماش يكون في الصح. بار كونطر هنايا راهو كبير بزاف، دونك في الصح جيماجين يكون فريمون حاجه كبيره. اي بيان سور كوم روحنا في لا بيريود تاع كورونا فيروس، دونك لازمنا نديرو جيل هيدروالكوليك افون شاك اكتيفيتي ولا افون دو توشي كوا كو سوا. كيما هنايا كاين هذا تاع لا بريسيون دو ولا لا كونتيتي دو، كاين موين كاين غروند. حنا جوست حبيت نعطيكم تشوفوا كومون سا مارش. en même temps وين إلا حاجة لازم ليكسبليكاسيون نكسبليكيها بربي ان شاء الله. دونك فرجة ممتعة. وبعد هنا جوست كوتي كاين هذه لا كروت بريستوريك دايرين فيها هذه لاكتيفيتي من الاولاد ومام انا درت. دونك اي واحد يحب يدير باش نخليو هذوك لي ديسين نديرهم في المناطق الاثريه هذو اللي في الديسين. دوك تشوفوهم كاينين ناس داخلين هذو. فوالا دوك نسيين نصور لكم ابوبري وكي نشوف حاجه تستاهل شرح راني نشرح لكم. كيما راكم تشوفوا معايا هنا كل واحد يدير لومبرينت تاعو اللي راه يحب يخليها. هنا راني مدايره لا كو نستنى في دالتي باش يخلصوا الولاد، عجبتهم الحاله ما حبوش يخطيو لهم الليكرو. فوالا وراح نشارك معكم انا بالتفصيل واش درت، يعني واش درت في هذا الاكتيفيتي. وهنايا جا مونتور باش ندير انا ثاني لومبرينت تاعي في هاد لاكروت بريستوريك. ما راح نشارك معكم لي زيتاب كيفاش درتها. درت كومونسي بعد نخير انا الشكل اللي راني حابه نديرو، دونك جي شوازي هذه. فوالا نقدر نكبرها نصغرها بيان سير. هذه ماهيش زعما راح تبقى في الحيط ديما، هي جوست ديفوزيون تاعي كرون كيما داتاشو.
ونديروها وكلش، من بعد كي واحد يجي ورانا راح تتنحى اوتوماتيكمون. مي سي اميوزون يعني، مش حاجه يضيق فيها الروح. فوالا هناني نحرك فيها باش نشوف، باسكو الاخرى ما جاتش تبان. دونك جي اون ايدي درتها، دوك تشوفوا واش هي ليدي. فوالا دونك ليدي تاعي هي اني نعاود نرسم هذاك الايل هذاك، نعاود نرسمو كيما راه. كاين فيها اوبسيون تاع ان كريون، هو اللي راني نتبع بيه ونديسيني. دوك تشوفوا كيفاش يخرج لي في لابا. فوالا هنايا جيت راني ندير في لي ديتاي، قلت بالك كاين الولاد يحبوا يشوفوا هاد الحوايج. فوالا هاو كيفاش خرج لي. خرج ابري هو بيان سور بلا ما ننساو لا سيناتور. اي فوالا دونك هذه كانت لا سيناتور ولا لومبرانت تاعي في لا غروت بريستوريك، وهي متوب بيان سور بلا ما ننساوها. كما قلت لكم هذه رحنا لها في الصيف، دونك عندها مدة. اي فوالا نكملو دوكا لا سويت. كاين هذو لي تران ثاني كاينين بارتو، كاين تاع لي كروند لين اللي في فرنسا دايرين لهم لي تران، ما كانش واحد فريد. دونك الاولاد يبقاو غير يعسوا لو تران وقت راهو جاي. اي داير ميم حنا الكبار بما فيهم انا نبقى منين نسمعوا يجي نبقى غير نستنى فيه نشوفه. كاين بليزيور تران يدوروا بارتو، دونك هذه ثاني حاجه اميزونت بور لي زونفون. فوالا Il y a aussi les roues تاع la culture générale. كاين une question par exemple la couleur تاعها rouge وتلقاي la réponse تاعها rouge. ثاني دوري juste la roue هذيك تعطيك la réponse تاعها. دونك هذه ثاني حاجة مليحة، des questions مليحة.
وكيما قلت لكم بارتو وين كاين الحوايج لي يمسوهم يعني البوبليك دايرين لو جيل هيدروالكوليك. هنايا على جال هذا لي بيت سيزار دونك ميم هذا واحد ما يقدر يجبدو فريمون كواك سوسوا لا فورس واحد ما يقدر يجبدو. دايرين لا ميوزيك وكل شيء. Arthur épouse enfin la belle Danielle, fille du roi Léonaton, avec laquelle vit une histoire passionnelle. Combat le tournoi, Mentor demande à Arthur d'aller chercher son épée restée sous sa tente. Arthur ne les trouve pas. Et pourquoi? Celle-ci a été... وهنايا بيان سور كيما وعدتكم لا ديرنيير فوا قلت لكم ندخلكم الفور بويار بيان سور ماشي تاع الصح مي هنا تاع فرنسا مينياتور. دونك دوكا نديرو فيه ان شاء الله جوله. هذا جوست كيفاهم دايرين برك على برا مي ابري ندخلكم فيه ان شاء الله لداخل وتشوفوا لي زاكتيفيتي اللي فيه. مي جوست باش ما نفزتش لونشينمون تاع لا فيديو نكملوا الانشطه الاخرين ولا لي زاكتيفيتي الاخرين اللي قبل فور بويا. كما هنا جوست اكوتي مدايرين هذه تاع فور بويا اون توكا تاع لا فورس فريمون نورمالمون يديروها غير بوهم يعني. هذوك ثقال ونهزوهم لي بغا هكذا طوندو ونهزو اللي يبقى حاكم بزاف ولا لونطون هو اللي يربح فريمون ثقال. ميم هذو جينيور وهذو يعني فريمون فيهم لو بوا. دونك هذه اكتيفيتي مدخلينها مع فور بويار. كاين ثاني هادو لو دوز اكتيفيتي هذه اللي يطيروا في السما دوك النعاس هما الكل درتهم انا اون بيرسون. كاين لاكتيفيتي الاخرى ثاني اللي راهي في البحر يتبان لكم. دونك بعد ان شاء الله تنوصل لهم نعطيكم لي ديتاي سورتو اللي عندهم الاولاد وحابين يروحوا. دونك فريمون كاين كوا فير. وهنايا درت اون بتيت بوز باسكو سي تيلمون فاتيغون سي تيلمون غران اي فاست هاد لا فرانس مينياتور الواحد يتعب. اوزمون مدايرين هادو لي بون قعدنا عليهم بيان سور لو بيزاج روعه والله لا فيو هايله. وزيد هادو الكتاكيت هادو نسيتو يدورو بين على جال الماكله يافي بلوزيور مي ما حدث لكمش يعني كلش باش ما يجيش الفيديو طويل باتمون. وهنايا نخليكم تشوفوهم شويه ونكملوا الجوله تاعنا ان شاء الله.
مم. Attention, attention, dans 30 minutes, test de moteur Vulcain, Ariane 5. لازم تكون تشوفي راك راح تولي عندك ولاد يسقفوي كل ويكاند تجيبيهم Et voilà, donc on va جينا لهنا الفور بويار باش نشوفوا لي زاكتيفيتي اللي مدايرين الاخر. يعني هما ماهمش مدايرين لي زاكتيفيتي كامل اللي كاينين في الفور بويار ريالمون، مي مدايرين فريمون الحوايج اللي نعرفوهم كامل، سورتو لا جينيراسيون تاعنا حنا. دوك تشوفوهم معايا مدايرين هذيك لاجيز باش يصوروا لها الناس تاع لو بيرفورا اجي لي سوفونير ايتو. دايرين فريمون كلش كيما فور بويار تاع الصح. دايرين هذو هنايا لي بيبليوتيك فيهم كل حاجه عندها ريلاسيون بفور بويار، ولا بحيث فريمون تبع صح، لي كلي تاعهم صح ولي ليفر صح، دونك كلش تاع فور بويار تاع الصح. بيان سور مسكرينهم باسكو سينو الناس يديوها، دونك هادو كامل جايبينهم من لو فور. عامل كلي دونك هنا كاين كلش تاع صح. هادو تاع الميزان كانوا بكري كاين ان جو بهم تاع لو بوا شوفات. Oh, vous êtes là? Oh, je ne vous ai pas entendu entrer. Oui, il reste 7 heures. Et à mon âge, mieux vaut éviter ce genre de farce, croyez-moi. Non, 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 ne dites rien. Je sais pourquoi vous êtes ici. Participez-vous à l'aventure formidable. Eh bien, vous êtes venus au bon endroit. دوكا نجيو للتحديات بيني وبين المعلم. اكتبوا لي في التعليقات شكون ربح في رايكم قبل ما تتفرجوا. دونك هنا مع داخله نلقاو لو بروميير جو تاع لي باتوني. بيان سور لا ديرنيير بيرسون اللي تهز لو ديرنيير باتوني هي لا بيرسون بيردون. اي فوالا دونك هذه تقدروا ميم نتوما ديروها لولادكم. جوست il faut créer un espace
ما هادو بالخشيبات ولا ستيلوات ولا كواكسوسوا يحسبو قداه باتوني كاين وينحيو كسوسوا ان باتوني 2 ولا 3. فوالا دونك كوم هذا لو ديرني باتوني بقى ليا دونك انا اللي خسرت. ونخليكم تفرجوا لي جو الاخرين كامل فرجه ممتعه. وهنايا لو دوزيام جو على لا ميموار تاع لي كولور دونك لازم تفعل لي كولور بالترتيب تاعهم وديرهم عندكم تو جوست. وفي ميزكم هنايا شكون راح يربح ما تنسيوش اكتبوا لي في التعليقات رايكم في هذا النوع من الفيديوهات. الا كان تحبوا هذا النوع من التحديات نولي مرة ندير لكم حاجه كيما هكذا ان شاء الله يعني. اي بيان سور توجور نخسر. وهنايا لومبيلاج تاع هادو لي بياس لازم نحطوهم واللي يحط الحضبه تاعو وتطيح دونك هو لو بيردون. دونك هنا نزرب في الفيديوهات جوست باسكو باش ما يجينيش الفيديو طويل. وبيان سور خسرت في هذه الثانية كالعادة. دونك لهنا حبيت برك ندير لكم جولة لداخل تشوفوا لو فوق فيهم دايرينو كاين لي ماتر بيرفورا يهضروا معنا لي طابل لي ميم اللي نشوفوهم في لا تيلي. دونك كلش يعطيك جوكم سيروا حنا حاطين لو فوق ويا صح ودينا روعة روعة. وتوكا البنات اللي عايشين هنا ان شاء الله تروحوا ويعجبكم الحال، واللي ما عندهمش لا شانس باش يروحوا ان شاء الله راني بارطاجيت معكم لي ديتاي كامل هكذا باش تشوفوا لو ماكسيموم كما شفت انا. فوالا ان شاء الله يكون الفيديو هذا هاني عجبكم. À tous de Dédéo, attention pour le décompte final. 5, 4, 3, 2, 1, top allumage Vulcain. Le test est raté.
Opération terminée. دونك هنايا كي شغل سيروخ راح يطلع مي فريمون ميقدروش يطلعوه صح. وهذا جو تاع فور بويار تاني دايرينو في لا سورتي. اي فوالا هنايا نخلصو لو فور بويار. بقى لي غير نعطيكم كلكو ديتاي باش تشوفوه مليح. وهنايا هذه لا بيس سي بيان باش نشريو هذوك لي بوياغ مي كوم كانت كاينه كورونا دونك حبسوها لا ماشين هذه. فوالا دونك هذا هو لو فور بوياغ واش فيه من الداخل في فرانس مينياتور. بقى لي غير نخليكم تتفرجوا لي زوطخ اكتيفيتي في فرانس مينياتور. فرجة ممتعة. Non, c'est téléphone. Il y a beaucoup de monde.
Il y a beaucoup de monde. Oh là là. Ensemble. Moi-même dans la gorge. Miaou, miaou, miaou. J'ai faim. Donnez-moi vos papilles. Ah, merci, c'est très bon. Je croyais m'avoir moi-même dans la gorge. Miaou, miaou, miaou. J'ai faim. وهنايا طلعت لكم الفوق باش نصور لكم يعني لا فيو، مي فينالمون ما قدرتش بيس كاينه هذه لعبه كبيره، دونك غطات لا فيو كامل ما قدرتش نعدل لكم كيفاش تبان من الفوق. باغ كونطخ هاي تبان منا دو سو كوتي لا، تقدروا تشوفوها لو بلو نورمالمون بوسيبل. فوالا دونك هذه ثاني اكتيفيتي الكبار والصغار ان توكا، وخليكم تكملوا تشوفوا الباقي. وهذه لاكتيفيتي اللي نعطيها لكم قبل تاع البابور، يطلعوا الفوق ومن بعد يبلونجيو في لو لاك هذاك. فوالا دونك اللي عندهم الاولاد يروحوا لهنا فريمون كاين كوافير، اللي ما عندهمش ثاني كاين كوافير، ميم الكبار كاين حوايج بزاف ملاح. وانتو حبيت برك نبارطاجيهم معكم اون ديتاي هكذا باش يكون عندكم اونيتي واش كاين فيها فرانس مينياتور. يعني الواحد كي يروح ثما فريمون لازم تروحوا صباح بكري، باسكو فينالمون ما تروحوش بكري، فينالمون تقعدوا توت لا جورني. لازم الواحد يروح ملي يحلو حتى يسكروا، ويا ربي لكن تقدروا تكملوها سورتو مع الولاد شويه الهرج و فوالا. دونك هكذا عطيتكم جوست اون بتيت ايدي. وهنايا حبيت ندير لكم ليكسبيريونس تاع كي تطلعوا الفوق وتحضروا. خليكم تشوفوا. Ça fait pas peur. Je sais pas faire celui-là. Même ça, il a dit. Il a dit, je sais pas faire. Pourquoi je vais le faire moi ça? Ah non, je le fais pas. Moi j'ai fait 4 araignées ou pas? J'ai fait tout seul une fois. Ryan, Ryan, viens. T'es arrivé? Je t'ai dit, viens faire. غادي أكثر من هكا. الله غفر لك. لا الفوق ما كاين حتى واحد، ها والله ما كاين. المهم بقالي غير نقول لكم اخواتي ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الجوله وتكون عجبتكم لا فيديو. هنايا في فرانس مينياتور كاين دي ريستو، كاين لي زير دوبو، يعني عندكم بزاف حوايج ديرهم. ان شاء الله نتمنى لكم يوم طيب وسعيد، عليكم على خير، ونقول لكم تهلاو في رواحكم، والى الملتقى في الفيديو القادم ان شاء الله. بسلامه.